مرحبا، كيفكم؟ رجعت لكم بفيديو جديد. هلا احنا بالبحر، وهلا بفرجيكم وين احنا. يلا نبلش. لا، في كتير ناس بالبحر وانا عم بمشي عليهم. هذا بفرجيكم البحر المميز. شوفوا هلا في بحر، هنا هذا البحر. احنا جينا على البحر، فهون في يكون شمس يعني كتير انا بحب البحر. وهلا عم ننام اغراضنا عشان نروح. ده شيء بدي افرجيكم من خدنا. بدك تلبس البابور. خدنا تفتيفي هو احسن تفتيف. فعشان هيك اخذنا تفتيفي، اختي وتيتا وخالته وخاله. طبعا اخذنا بطاطا فصار عليها رمل، وقلنا لما مش ناكله لازم نعمل خيمة عشان ما يجيش رمل. شوفوا هلا تفتيف عم بيجي. تفتيفو تفتوف. هلا هذا تفتيفو طبعا يعني كل شيء. فدخلوا اللي هناك البيت. هلا هي اختي سارة، قولي لهم شو وضع السباحة. جد يعني وضع السباحة انا كنا نقرب عليه، عشان هيك بدي افرجيكم وين احنا وصلنا. تعي يا ربي، اخاف اخبط فيش. شوفوا هلا احنا بالبحر، نمشي هون. هنا البحر كله انتو شايفينه. فهذا فيه قروش، فهلا هذا فيه قروش واسماك برية، فصدوا سمك لهديهم. ومين اجته فيه؟ كفين وجته فتيفة عندي. وهلا مروحين لأن عنا كتير حلو، يوم كتير حلو. وجود كان جود. هلا شعري عم ببلل لأني بليته. شوفوا طبعا ماما بلتها. طبعا أنا لابسة مايو، لسه مش لابسة، مش شاب. معطيني بابوجي. هلا نروح على السيارة. هناك يمكن. هلا احنا رايحين على السيارة. تك بديش